السلام عليكم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله ان اعجبك الفيديو لا تنسى الاعجاب والاشتراك في القناة اللهم لك الحمد يا رب العالمين اهل الحمد وولي الحمد منه بدأ الحمد وإليه ينتهي الحمد الحمد لله رب العالمين جزيل العطاء الحمد لله رب العالمين سابغ النعماء الحمد لله رب العالمين هو أولى المحمودين بالحمد وأولى الممدوحين بالثناء والمجد الحمد لله رب العالمين الذي لا يزول ملكه ولا يتضعضع ركنه الحمد لله الذي لا ترام قوته اللهم لك الحمد كما حمدت نفسك في أم الكتاب وفي التوراة والإنجيل والزابور والقرآن ولك الحمد يا رب حمدا لا ينفد أوله ولا ينقطع آخره اللهم لك الحمد بجميع محمدك كلها ما قد علمنا منها وما لم نعلم ولك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك اللهم لك الحمد حمدا أبلغ به رضاك وأؤدي به شكرك وأستوجب به المزيد مما عندك الحمد لله رب العالمين الذي سد الهواء بالسماء ودح الأرض على الماء واختار لنفسه أحسن الأسماء اللهم لك الحمد في الليل إذا يغشى ولك الحمد في النهار إذا تجلى ولك الحمد في الآخرة والأولى ولك الحمد في السماوات العلا ولك الحمد في الأراضين وما تحت الثرى اللهم لك الحمد حمدا يزيد ولا يبيد ولك الحمد حمدا يصعد ولا ينفد اللهم لك الحمد حمدا يبقى ولا يفنى ولك الحمد حمدا تضع له السماوات كنفيها ولك الحمد حمدا دائما أبدا فأنت الذي تسبح لك الأرض ومن عليها اللهم يا رب العالمين لك الحمد في الليل إذا أدبر ولك الحمد في الليل إذا أسفر لك الحمد في القضاء ولك الحمد في الرخاء ولك الحمد في النعم الظاهرة ولك الحمد في النعم الباطنة ولك الحمد في النعم المتظاهرة الحمد لك يا الله الحمد لك يا رب العالمين الحمد لله أول الليل وآخر النهار وأول النهار وآخر الليل والحمد لله في الأولين والحمد لله ملء السماوات والأراضين الحمد لله عدد خلقه وأفضل من ذلك ما يشاء فإنه أحصى كل شيء عددا ووسع كل شيء رحمة وعلم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في سبتة أيام ثم استوى على العرش الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها الحمد لله الذي جعل في السماء رزقا وما وعدنا ربنا الحمد لله الذي زين السماء الدنيا بمصابيح وجعلها رجوما للشياطين الحمد لله الذي جعل الأرض قرارا فأنبت لنا منها الشجر والزرع والفواكه والنخل ألوانا الحمد لله الذي جعل الأرض جنات وأعنابا وفجر فيها عيونا وجعل فيها أنهارا الحمد لله الذي جعل في الأرض رواسي أن تمين بنا فجعلها للأرض أوتادا الحمد لله الذي سخرنا البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولنبتغي من فضله وجعل لنا منه حلية نلبسها ولحما طارية الحمد لله الذي سخر لنا الأنعام لنأكل منها وجعل لنا منها ركوبا وجعل لنا من جلود الأنعام بيوتا ولباسا وفراشا ومتاعا إلى حين الحمد لله على ما مضى وعلى ما بقي وله الحمد على ما يبدي وعلى ما يخفي له الحمد على ما يكون اللهم لك الحمد على حلمك بعد علمك ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك ولك الحمد على صفحك بعد إعذارك ولك الحمد على ما تأخذ وعلى ما تعطي ولك الحمد على ما تبلي وتبتلي اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال ولك الحمد بالمعافات ولك الحمد في السراء والضراء ولك الحمد في الشدة والرخاء ولك الحمد على كل حال اللهم لك الحمد كما أنت أهله وكما ينبغي لوجهك الكريم اللهم لك الحمد عدد الشعر والوبر لك الحمد عدد الشجر والورق لك الحمد عدد نجوم السماء لك الحمد عدد أيام الدنيا والآخرة الحمد لك يا الله الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره الحمد لله الذي لا يخيب من رجاه الحمد لله الذي من توكل عليه كفاه الحمد لله الذي من وثق به لم يكله إلى غيره الحمد لله الذي يجزي بالصبر نجاة وبالإحسان إحسانا الحمد لله الذي يكشف عنه الضر والكرب الحمد لله الذي هو ثقتنا حين تنقطع الحيل منا الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تسوء ظنوننا بأعمالنا لك الحمد يا الله لك الحمد يا الله نسألك العافية فتعافينا اللهم لك الحمد يا رب العالمين يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربنا يا سيدنا يا مولانا يا غاية رغبتنا اللهم يا كريم أكرمنا ولا تهنا اعطنا ولا تحرمنا زدنا ولا تنقصنا آثرنا ولا تؤثر علينا ارضنا وارضعنا اللهم يا رحمن يا رحيم نسألك يا من أظهر الجميل وستر القبيح اللهم استرعنا بفضلك وجودك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين لك الحمد يا الله لك الحمد يا الله يا من خلق اللوح والقلم يا من خلق الخلق من عدم يا من دبر الأرزاق والآجان بالمقادير والحكم وجمل الليل بالنجوم في الظلم لك الحمد يا الله لك الحمد يا رب العالمين يا من على فقهر يا من ملك فقدر يا من عفى فغفر يا من علم وسطر يا من هزم ونصر يا من خلق ونشر لك الحمد يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا صاحب العظمة والكبرياء يا من يعلم ما في البطن والأحشاء يا من فرق بين العروق والأمعاء وأجرى فيها الطعام والماء لك الحمد يا الله يعني الحمد يا الله يا من يحب من دعاه خفية ويجيب من ناداه نجية ويزيد من كان منه حيية ويكرم من كان له وفية ويهدي من كان صادق الوعد رضية لك الحمد يا الله لك الحمد يا الله يا من أحصى كل شيء عددا وجعل لكل شيء أمدا لك الحمد يا الله الذي جعل لكل شيء قدرا وجعل لكل قدر أجلا وجعل لكل أجل كتابا لك الحمد يا الله حمدا لشكره أداء ولحقه أداء ولحبه رجاء ولفضله نماء ولثوابه عطاء لك الحمد يا رب العالمين يا من سبحت له الشمس والنجوم والشهاب وناجاه الشجر والوحش والدواب والطير في أوكارها كل له أواب لك الحمد يا الله يا من بعزتك وجلالك تتم الصالحات لك الحمد يا الله لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله على نيته وسره سبحانك سبحانك أنت أهل أن تحمد أنت أهل أن تعبد وأنت على كل شيء قدير لك الحمد يا الله لك الحمد يا الله لك الحمد يا الله اللهم لك الحمد يا من من علينا بنبينا محمد اللهم صل على نبينا محمد صاحب الكتاب الأبقى والقلب الأتقى والثوب الأنقى خير من هلل ولبى وأفضل من طاث وسعى وأعظم من سبح ربه الأعلى اللهم صل على نبينا محمد الذي جاع فصبر وربط على بتنه الحجر ثم أعطي فشكر وجاهد وانتصر اللهم صل على نبينا محمد الذي كان القرآن العظيم حجته والصلاة راحته والصيام بهجته والصلاة سعادته والصدق حرفته والأمانة سرته والخلق العظيم سيرته اللهم صل وسلم على نبينا محمد الذي فاضت من الدكر دموع عينيه وفاه عطر التسبيح من شفتيه وسبح ربه حتى ورم الحصير قدميه وسمع تسبيح الحصى بين كثفيه اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر يا الله يا الله يا رحمام يا رحيم يا غيات يا عظيم سبحانك نستغفرك ونتوب إليك نحمدك يا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه افتح لنا يا ربنا أبواب الفرج افتح لنا جميعا أبواب الفرج من كان مريض اللهم ببركتي هذا الحمد فشافه بشفائك وداوه بدوائك اللهم من كان فقير ببركتي هذا الحمد فافتح له باب الغنى وباب الرزق من عندك إنك أنت الرزاق ذو القوة المتين ومن كان ضعيف فقوه بقوتك وأعزه بعزتك ومن كان وحيد فآنس وحشته بفضلك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين أيها الأحباب الكرام أكثروا أكثروا من الحمد وسترون عجائب قدرة الله فلنكتر من الحمد لله تعالى ونستبشر بأن الخير قادم على الأبواب بإذن الله تعالى الحمد لله والشكر لله السلام عليكم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله